حياكم الله يا جماعة. الله يحييك brother. معاكم مستر دايس جاي، واليوم بنسوي بافلو وينجز. Ooh, that sounds good. لذيذة وسريعة وما تحتاج شيء. محتاجين أجنحة وعنشاد صفرة الدجاج. Yeah, we don't want to smell that. نحط طحين، كركم وخل، See, I knew you were smart. وننقلهم بعض ونخليه لمدة نص ساعة. بعدين نغسله بماي وننشفه. Why is it yellow? نضيف ليمون مع نشوط ضباط وبعدها البهارات. أول شيء زنجبيل، It's pronounced Nidyabil. فلفل أحمر Ooh, حار، that's spicy. فلفل أسود وخردل، Let it rain. بابريكا، Yummy. كمون وملح حسب الرغبة. آخر شيء نستخدم ماجيك تيست تشيكن وينج صوص أوريجينال، Ooh, that's spicy. وبعدها نحطه بالفرن لمدة 45 دقيقة على حرارة 220. Then we done. وعلينا وعليكم بالعافية. Rub a dub dub. Thanks for the grub.